Salut mes chers élèves de la première année collégiale, je vous invite de prendre votre manuel, l'heure de français, page 134. السلام عليكم تلاميذ سنة أولى إعدادي. نطلب منكم باش تلتحقوا بيا في الصفحة 134. نبداو على بركة الله. الدرس ديالنا langue et grammaire. Objectif, الهدف من قراءة هذا الدرس reconnaître les différentes graphies du son S. إذن لمعرفة مختلف الكتابات ديال الصوت ديال ال S. Employer correctement ces différentes graphies والاستعمال الصحيح لمختلف هذه الكتابات. Orthographe d'usage. إذن l'orthographe ديال استعمال les différentes graphies du son S. Le professeur de sciences naturelles commence sa 60e leçon par une brève explication des mots difficiles. Le professeur de sciences naturelles commence sa 60e leçon par une brève explication des mots difficiles. إذن المعنى ديال هاد الجملة هذه بأن الأستاذ ديال العلوم الطبيعية بدأ الدرس 60 ديالو بواحد المختصر، واحد الشرح مختصر ديال الكلمات الصعبة. Donc je comprends. Entoure les lettres qui correspondent au son S. إذا نطلبوا منكم دوروا على في هذا لو تكست لي مو اللي تتوافق لو سون اس. إذا باش حنا نعرفوا غادي نقراو ونسمعوا النطق ديالها في ودنينا le son S. إذا le professeur. Donc voilà les deux S. Je vais entourer les deux S. Professeur de science. إذا سمعنا هنايا عاوتاني S SC. Naturel commence. Commence هيا نجوغها ça هيا عاوتاني ça 60e 60. إذا هيا اس هنا وبالإكس عاوتاني 60e leçon هيا عاوتاني c'est avec la cydelle. Leçon par une brève explication. عاوتاني بهاد التي سمعنا leçon S. Des mots difficiles عاوتاني هيا C. Donc هادو هما la réponse de la première question. إذا غادي نونتوري لا في الكلمة الأولى لو مون الأول بروفيسور لا لي دوز اس. في الدوزيام كلمة ديال سيونس عن اونتوري لا اس سي. هيا في كومونس لو فيرب كومونسي غادي اونتوري لا سي. هي لا ديرنيير سي او سي. عاوتاني سا هيا اس. سوا عاوتاني اس والاكس هي درنا بها لو سون اس. لو سون افيك سي بلاسيديل ديالها. إذا اكسبليكاسيون تي هي عطاتنا لو سونس لو سون اس و ديفيسيل عاوتاني سي سونسيديل بالاي اللي حداها فويال اي. Donc que remarques-tu dans l'orthographe de ce son? إذا قال لك شنو تلاحظ في l'orthographe ديال هاد de ce son. إذا je remarque que on peut écrire le son S avec deux S, هيا avec SC, هيا avec C sans cédule, avec un seul S, avec X, avec C, à la cydelle et avec T. إذن
هادشي لي تنغوماركي. إذا je remarque dans l'orthographe de ce centre qu'on peut écrire le son S avec les deux S, avec SC, avec C, avec un seul S, avec X, avec C et plus la cédille et un T. C'est très bien. Je passe, je retiens. Le son S peut s'écrire. إذا هاد le son صوت ديال S يمكن ليه يتكتب A condition الأولى S en début de mot. إذا في أول كلام entre deux consonnes ou entre une consonne et une voyelle. إذا au début de mot مثلا بحال مثلا هما عطينا هنايا sortir, santé, sentir. إذا soir, se vend مثلا sans, salut, saluer. إذا كون je serai مثلا متى تكون لو مو تيبدا في أول كلام وفيه لو سون اس. إذا باش تنكتبوها ان سول اس هي بحال سورتير. القاعدة عاوتاني شنو تتقول لك une consonne هي en début de mot entre deux consonnes. كيف ما تنعرفو حنايا بأن الألفابي الحروف الهجائية ديال اللغة الفرنسية تتكون من لي كونسون ومن لي فويال. نعرفو حنا لي فويال هما 6. شنو هما هاد لي فويال؟ E, I, Y, A, O, U. Et le reste ce sont des consonnes. إذا لي كونسون بحال مثلا N, O, B, D, O, P, F او جي الى اخره. كما هو المثل اللي عندنا هنايا entre deux consonnes. اذا غادي نشوفوا ها هي abstrait. اذا اس فين جات وسط لا كونسون بي. ها بي هي و تي هي لوسطهم. عندنا لا بروميير هي كونسون هي بي ولا الدوزيام كونسون هي طي وعاد جات الاس. عاوتاني كونستروير جات ما بين دو كونسون ما بين الان وما بين تي. اذا هذه هي المعنى ديال entre deux consonnes ou entre une consonne et une voyelle. اذا متى تكون عندنا une consonne ou une voyelle ou ديك الاس توجد وسطهم تنكتبوها وحده ما تنديروش دو. اذا ان سول اس. اذا بحالاش مثلا ها هي غادي نشوفوها هنايا. اذا شنو عندنا؟ ها هي انصامبل. شنو عندي هنايا؟ عندي الان ها هي شتيها. شنو عندي هنايا؟ الفويال او وعاد حطينا ان سول اس وسطهم. اذا ما غاديش ندير انصامبل بدو اس او لا بسي. إذا علاش؟ حيت لا ريغل بحال اللي تنشوفو هنايا بونسي. عندنا الان وعندنا الاو. لا ريغل شنو تتقول ليا؟ بأن بوغ إكريغ ان سول اس باش نكتب اس واحد عندي 3 ديال الطرق. إلا كانت في لو دوبي ديال لو مو تنكتبو ان سول اس بحال اللي قلنا سورتير, سونتي, سونتير, سالو, سوار, سون سوفون مثلا. أولا متى تكون ما بين دو كونسون أنها تتوجد ما بين دو كونسون. إكزامبل أبستري كونستروير كونستون ثابت. أو متى تكون أونتغ كونسون إي فويال بحال لو كان اللي عندنا هنايا أونسامبل بونسي. فين هي لا كونسون؟ هي الآن. وفين هي لا فويال؟ هي الاو. اذا درنا ان سول اس. هذه هي القاعده اللي خصنا نعقلوا عليها. الا تعلمنا هذا الدرس هذا ما عمرنا نديرو دي فوت ديال لوطوغراف في لو سون ديال اس. شحال من واحد تنشوفوه انه ملي يكون تيكتب ما تيعرفش يكتب. واش يكتب جوج دو اس او لا ان سول اس او لا سي
او لا. حنا هما دابا نعطيونا القاعده الاولى. القاعده الثانيه تتقول لك شنو هي القاعده؟ تتقول لك دوبل اس، اذا جوج ديال الاسات وقتاش تنكتبهم اونتر دو فويال. اذا ملي تيكونوا عندي دو فويال اذا اوتوماتيكمون غادي نكتب انايا لي دو زيز. فوالا، ها الأ هي الأو بوسيبل، ها الأو ها الإي. إذا شنو درت لي دو زيس. هاهي شتيها أسيت، عاوتاني عندي الأ وعندي الإي، هادو هما لي فويال. إذا شنو درت لي دو زيس. كوميسيون شنو عندي دو فويال، عندي الإي وعندي الإي وسطهم تندير دو زيس. اذا القاعده باش نكتب دو زيس خص يكون عندي دو فويال، بان هذيك الاس تواجد مع لي دو فويال. هذه هي القاعده. ندوزو القاعده الثالثه سي، الطريقه الثالثه سي شنو تتقول لك؟ اذا باش نكتبو هاد السي ونقراوها لو سون اس شنو خصني؟ خص نكون هاد السي خصها تكون دوفون هاد لي فويال. شنو هما هاد لي فويال؟ هما او اي ايكغيك. اذا لي فويال اللي غيخلوني ويمكنوني باش انني نقرا ديك السي نقراها اي نقراها اس خصها تكون ياما حداها او ياما حداها اي ياما حداها إيكغيك. بحال اكزومبل اللي عطينا هنا هما سونتر، سيترون، بيسيكليت. إذا شنو تلاحظوا؟ بأن ها السي هاهي حداها او، ها السي حداها اي، ها السي حداها إيكغيك. إذا القاعدة هنايا شنو قالت ليا؟ قالت ليا بأنها تتقرا اس سونتر، ما تنقولش كونتر، تنقول سونتر، سيترون، بيسيكليت. علاش؟ لاننا كاينين حداها دي فويال. القاعده الثانيه دي تقول لك بان السيسيليور ملي تكون تحتها هاد لاسيديل ملي تكون دوفون حتى هي ا او لا او او لا او تتقرا اس. علاش؟ لاننا عندنا هاد لي فويال هادو وعندنا هاد لاسيديل. اذا اش نقرا؟ فاساد، غارسون، غوسو. اذا ما غاديش نجيو نقراو هنايا فاكاد او لا غاركون او لا غوكو، لان علاش؟ عندنا دي فويال، عندنا فويال ا، عندنا فويال او وعندنا او. وشنو زدنا حداها تحتها؟ زدنا تحت ديك السي زدنا حدا تحتها واحد لاسيديل. بحال مثلا جو كومونسي فلان بارفيم، جو كومونسي سي تحتها لاسيديل ا اي اس. اذا تي عاوتاني هاد لو تي دوفون اي، ملي تكون حداها اي اذا تتقرا حتى هي تتقرا اس. ها هي الاكزامبل كومبيتيسيون. شنو حداها؟ ها هي اي. باسيونس ها هي حداها اي. ها هي بارسيال ها هي حداها اي. عاوتاني اس سي تتقرا حتى هي ملي تكون حداها او او لا اي. شنو هما او اي؟ راهما دي فويال. اذا ملي تكون حداها فويال او او لا فويال اي شنو تتقرا اس. ديسوندر ها هي شتيها ها الاو. كونسيونس ها الاي. بيسين ها الاي. اذا قريناها اس. في الاخر بقات عندنا اكس. هاد اكس تنقراوها لو سونس ديال اس ملي تكون في لفه، بحال مثلا 6 10 60 الحمد لله رب العالمين 60 et 70. اذا اون جينيرال شنو تتقول لنا القاعده في اون جينيرال؟
القاعدة بصفة عامة تتقول لنا بأننا مي تيكون عندنا لو سون اس سيكري جينيرالمون يا اما سي تحتها لا سيديل اولا لي دو اس اولا تي اولا اكس اولا اس سي تنقراوها سي بواحد لي كونديسيون هما هادو اللي شفنا هنايا هما اللي قرينا عليهم جوغتيا. Donc je passe, je m'entraîne. إذا remplace les pointillés par S ou 2S. إذا قال لك هنا اترomplacer هاد النقاط هادو يا اما بS يا اما 2S. هنا عزيزي التلميذ خصك انك الا بغيتي توفق وتعلم راه الفرونسي حتى هي بحال الرياضيات ماشي غادي نجي ونديرو صافي غادي نطبق هاد القاعده. اذا القاعده اش تقول لي القاعده بان ان سول اس فين تنكتبها في لو دوبي ديال الكلمه اولا entre deux consonnes اولا entre une consonne او فويال. اذا هذه هي وقتاش نكتب ان سول اس هذه هي القاعده في اول الكلمه اولا ما بين جوج ديال لي كونسون اولا ما بين كونسون او فويال. اذا و 2 اس شنو تتقول لي القاعده اونتر دو فويال. اذا غادي نطبق انا هذه القاعده غادي نجي نقرا pour les lunettes des enfants on conseille le verre incassable. إذا عندنا كونسيب. إذا شنو عندي هنايا؟ عندي كونسون ان. شنو عندي هنايا؟ عندي الفويال او. إذا القاعدة شنو تتقول ليا؟ entre une consonne et une voyelle on met un seul S. إذا اش غادي ندير؟ conseil avec un seul S. فوالا. عندي انكاسابل. القاعده شنو تتقول لي؟ علاش درت انا لي دو زاز؟ القاعده تتقول لي اونتر دو فويال. اذا شنو هي الفويال اللي عندي ا وعندي ا دونك اوتوماتيكمون غادي ندير لي دو زاس. جو باس لو ريسبونسابل. اذا هنا القاعده درت ان سول اس ولكن علاش؟ باينه القاعده شنو تتقول لي؟ ملي تتكون عندك الفويال مع الكونسون تدير ان سول اس. اذا ها هي او ها الكونسون بي اذا ندير ان سول اس. القاعده شنو تتقول لي عاوتاني؟ ملي تيكون عندي الكونسون وان وهي والفويال وهي الوسط غندير ان سول اس. اذا ها الان ها الا اذا ان سول اس. اذا لو ريسبونسابل هيا un seul S du projet répond aux questions. إذا شنو عندي هنايا؟ عندي فويال هي او وعندي لا كونسون تي. إذا اش غادي ندير؟ ان سول اس. دي جورناليست. شنو عندي هنايا؟ عندي الفويال اي وعندي الكونسون تي. إذا غادي ندير ان سول اس. علاش؟ أنني ما عنديش دو فويال وهي تكون الوسط باش غادي ندير انا دو زاس. عندي كونسون فويال اولا فويال كونسون. لهادشي علاش درت انا كونسون لهادشي علاش ندير انا ان سول اس. تري بيان. غادي نشوفو عاوتاني il faudrait avoir une petite pensée. اذا بونسي اش غندير؟ ان سول اس. علاش؟ انني هنايا عندي كونسون هي الام وعندي الفويال هي الاو. اذا وسطهم اش تقول لي القاعده؟ ان سول اس. لي زابسون. اذا عاوتاني شنو عندي هنايا؟ عندي الكونسون بي وعندي الفويال او. اذا اش غادي ندير هنايا؟ ان سول اس. تري بيان. عاوتاني ا لا كومبان اون ريسبير. اذا شنو عندي؟ فويال او وعندي الكونسون بي. إذا ان سول اس. ان اير
pur et vivifiant. إذن c'est très bien. L'assemblée. إذن هنا ندير 2 S. علاش؟ ندير فويل A وندير فويل E. والقاعدة تتقول لي ملي تتكون S تتواجد ما بين entre 2 voyelles on met le double S. إذن غادي ندير double S 2S. Général a désigné son porte-parole. La dernière phrase, le chauffeur a sommeil. إذن sommeil باش بادي بالاس. إذن الكلمة القاعدة شنو تتقول لي؟ لو دوبي دان مو اللي تيكون فيه هاد الاس تيبورتي ان سول اس، يحمل اس وحده. علاش؟ لانها باديه باس سوماي. اذا هادي ها هي عاوتاني اي لي باساجي. اذا لي باساجي شنو عندي الا ياك وعندي الا، دونك عندي 2 فويال. اذا اش غادي ندير هنا؟ ندير لي 2 اس. لي 2 اس craignent un accident. إذن فوالا لا ريبونس. هذاك جو كومبون شرحتو لكم، درت لونتوراج. ها هو لا ريبونس ديالو ديال الدوزيام، ها هو لا ريبونس ديال هكذا. إذن غديرو لي 2 اس ديال بروفيسور، وغديرو سيونس اس سي، وغديرو كومونسي هي بوحدها، وغديرو الاس سا هاد الاس هادي، وغديرو اس ديال 60 غديرو الاس والاكس. لو سون سي افيك لا سيديل، وعاوتاني غديرو اكسبليكاسيون ديال تي اللي عطاتنا لو سونس، و ديفيسيل هي بالسي. اذا هادو هما اللي ولا ريبونس هي جو رومارك. هي جو رومارك dans l'autographe de ce son s'écrit de différentes manières. يما 2S، يما SC، يما بC، يما بالاس ان سول اس، يما باكس، يما C بلا سيديل، يما بتي. اذا فوالا لا ريبونس ديال رانا درت الكلمات اللي غادي تنحاول دابا التلاميذ الاعزاء ديال شكرا على الوفاء ديال بعض ديالكم اللي بقاو مازال تيتبعونا رغم عدم توفر على جهاز اللي تينقل الصورة واضحة. بقاو اوفياء. اكتشفت هاد الطريقة بانني نبقى نكتب لكم بشوية بشوية وتكون كتابة واضحة باش انكم تفهموا نتوما مزيان. سي تري بيان. اذا نظن داكشي واضح دابا. حيت انا تنقرا جو مونطرين. شنو هو الكونساي؟ هو الوصيه النصيحه. انكاسابل هي الحاجه اللي ما تتهرش. لو ريسبونسابل هو المسؤول. كيسيون هي الاسئله. جورناليست هو الصحفي. بونسي هي الفكره. ابسون هو الغائب الغياب اللي تيغيبو. غيسبير هو تيستنشق. لاسومبلي هو الجمع. سوماي هو لو سوماي هو ديك الناس. بي باساجي هو المارين الناس اللي تتمر لي باساجي. اذا سي تري بيان. سمحوا لي راني مروح واقيلا شويه مع الشمس دابا الجو تيتبدل. Donc on passe. Deuxième. Remplace عاوتاني نفس السؤال اللي بوانتي باغ سي او سي سي دي. عندك هنايا لانك غدير هاد السي سون سيديل لا سيديل او لا بلا سيديل. اذا شنو تتقول لنا القاعده؟ القاعده ملي تتكون هاد السي قدام دوفون او و اي و ايكغيك تنديروها سون لا سيديل. هي ديك السناره التحتانيه. وملي تتكون سي حدا الا والاو والاي تنديرو واحد لا سيديل. علاش؟ باش ما نقراوهاش كا او لا كو او لا كو، باش لوطوغراف ديالها ما يتبدلش. بحال لو فيرب مثلا
كومونسي لما درناش ديك لا سي دي لا تقرا نو كومونكون. إذا غادي نجيو l'artiste façonne de jolies statuelles en ivoire. إذا l'artiste هو الفنان عرض واحد أعمال جميلة في إيفوار. ها اشنو غنديرو هنايا؟ غنديرو بالسي بلا سي ديل. علاش؟ كاينه فويال هاهي او باش ما نقراوهاش فاكون. الثانيه elle était victime d'une farce stupide، كان ضحيه ديال واحد الحيله غبيه. اذا فارس ما نديروش تحت راسي ديل. علاش؟ لاننا عندنا الفويال او. سي تري بيان. Troisième, les chasseurs avancés. إذا شنو عندنا هنايا؟ عندنا le verbe avancer conjugué à l'imparfait. Troisième personne de pluriel. إذا درنا هاد لا سيديل باش ما نقراوهاش افونكي. إذا حيت كاينه الأ. prudemment dans la forêt، بأن الصيادة تيتقدموا بالحذر داخل الغابة في الغابة. La télévision et le cinéma، التلفزة والسينما. إذا شنو عندنا هنا؟ نديرو سي سون لا سيديل. علاش؟ لأن عندنا فويال إي تتقرا لو سون سينما سون لي كونكورون دو ليفر، بأن التلفزة والسينما هما المنافسين ديال الكتاب. إذا تو لي سيكل. إذا شنو عندي هنايا؟ إيكغيك. ها القاعدة تقول لي أو إي و إيكغيك، هاد السي تتقرا إس. إذا بلا ما ندير هاديك لاسي ديال تحت، لأن أصلا يمتى تكون أو إي و إيكغيك تتقرا إس. إذا تو لي سيكل ما نقراش تو لي كيكل، نقرا تو لي سيكل لأن عندي لو صون ديال إس. تو لي سيكل de l'enseignement connaissent une réduction dans les heures de cours. جميع المستويات ديال التعليم عرفات واحد تقليل الساعات في الدروس. دونك فوالا لا دوزيام كيسيون، فوالا لا ريبونس. نتمنى بان هاد المره ما تكونش الريكلاماسيون. نتوما صبروا معنا التلاميذ الاعزاء. راه الهدف من هادشي كامل هو المساعدة، وداكشي علاش نكتر انا في الشرح بالهضرة، باش انك تلا ما خرجتلكش كتابة واضحة انك من خلال السمع تفهم تعرف شنو تنقول. اذا فاصون شنو قلنا نديرو تحتها لا سيديل. علاش؟ كاينه او. عندنا فارس ما نديروهاش. علاش؟ عندنا فويال ديال او سي بلا سيديل. عندنا افونسي نديرو ديك لا سيديل هي ديك السنينيرة. علاش؟ حيت كاينه الفويال ا. سينما لا، حيت كاينه الفويال اي. هي القاعده تتقول لك ملي تكون اي و او ايكغيك ما تنديروش ديك السناره تحت السي، وملي تكون ا او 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 اي تنديروها. علاش؟ باش لو سونس لوطوغراف ما يتبدلش، ما نقراوهاش كا او كو كي. هذا هو الهدف من هذا الشيء كامل. اذا سيكل هي فاسون فاكس هي الحيله. افونسي سينما سيكل. ولا ديك اللعب الحامض. Troisième question. قال لك retrouve عاوتاني remplace par T ou SC. ياما غادي دير تي ياما اس. علاش تيتقراو هادو السيون؟ اذا شنو عندنا؟ عندنا تي اولا اس سي. اذا لاسانسور شنو هو لاسانسور؟ هو المصعد دو لوموبل ديال العمارة اي اون بان عاطل ما خدامش. اذا اش غادي ندير هادي اس مع سي، ما نديرش تي. Ce film captive
l'attention des spectateurs بأن هذا الفيلم هذا تيقبض أو تيأثيري الاهتمام ديال المتفرجون. إذا اش غادي ندير تي، لأن القاعدة شنو تتقول لي؟ وقتاش تندير تي دوفون ان اي، إذا ها هي اي. وقتاش تندير اس سي دوفون ان او دوفون ان اي، إذا ها هي هنا او. علاه درنا في لاسانسور درنا اس سي لأن كاين او. هنا علاش درنا تي؟ لأن كاين هنا اي. عاوتاني هنا شنو عندنا؟ ديسونت. شنو هي ديسونت؟ هي الهبطة. إذا شنو عندنا هنايا؟ عندنا الأو. إذا اش غيقول لك؟ لي كوغور سيكليس سونغاج دون زين ديسونت دونجوروز، بأن دوك الدراجين ديال الدراجة الهوائية سونغاج فواحد الهبطة اللي هي خطيرة. لو بليسي، إذا هذاك المصاب a perdu conscience، الوعي ديالو. إذا a perdu conscience، إذا هنا شنو عندي هنايا؟ عندي إي، ها هي. إذا شنو غادي ندير اس conscience avant son arrivée à l'hôpital، فقد الوعي ديالو قبل ما يوصل للسبيطار. لا بريباراسيون، إذا استعدادات شنو عندي هنايا؟ عندي اي. اذا اش غادي ندير تي. كوتيديان، اليوميا، لا بريباراسيون اليوميه دي غوبا ديال الاكل. لاس بو دو طون ليبر، تخلي شويه ديال الوقت الحر. او ميناجير، اذا ديك النظافه ديال الدار والاصلاحات. سيت كومبيتيسيون، اذا كومبيتيسيون، اذا شنو غادي نديرو هنايا؟ نديرو تي. علاش؟ لأننا عندنا هنا إي. القاعدة هي اللي تتقول لي، ماشي أنا اللي تنقول. تيقول لك دوفون، هاهي تي دوفون ان إي. ملي تتكون تي وحداها إي، إذا تندير أوتوماتيكمون تي. هاد القاعدة اللي تتقول لي إذا غندير تي. كومبيتيسيون هي المنافسة. أوبوز لي ميور أتلات، هما الأعداء ديال العدو الريفي de la région ديال المنطقة. إذا فوالا لا ريبونس 3. إذا شنو عندنا؟ لاسانسور ها هي ب اس سي. لا طونسيون عندنا ها هي ب تي. ديسوند اس سي. كونسيونس عندنا اس سي. بريباراسيون عندنا ب تي. كومبيتيسيون عندنا ب تي. سي تري بيان. إذا غادي ندوزو. ها هو السؤال دابا كامل، الثاني والثالث. سي طري بيان. إذا غادي ندوزو السؤال الرابع. Complète les éléments ci-dessus de façon à obtenir des mots comportant le son S. إذا قالك شنو هو؟ قالك هنايا غتكمل هاد لي زيليمون اللي هما لتحت بواحد الطريقة باش تحصل على كلمات تيحملوا لو سون اس، الصوت ديال اس. إذا عندي هنايا قد ندير ديسوندغ، ها هي ديسوندغ. عندي ندير ديسمبر. ديسوندغ هي النزول، هبط. ديسمبر هو الشهر، لو موا ديسمبر. قد هنا ندير مثلا ديسان، الرسم، ندير ديسان. قد هنا ندير غيسي، حكاية. قد هنا ندير لو فيرب ريسيفوار كونجوغي باسي كومبوزي غوسي، نزيد او. هنايا قد ندير هنايا غوسورس، منبع اولا غوسومبلي، اللي عجبني ندير غوسورس اولا المنبع اولا غوسومبلي. قد ندير هنايا غوسيت اولا غوسيفوار. قد ندير هنا كونسير، احتفال. قد ندير هنايا كونسيون، واعي. قد ندير هنايا باساج، ممر. قد ندير هنايا باسيون، صابر. قد هنا ندير بريساج، ولا ندير ناتاسيون، السباحة. إذا فوالا ها هما صوبناهم. السؤال الرابع ها هما ديسمبر، ديسمبر،
dessin, récit, ressources, recette هي المدخول, concert, conscient, conscient avec C-S-I-E-N-T, passage, patient, perçage, natation هي السباحة. إذا هنايا هي كونسيون راني نسيت ديك الاس هي اس سي صافي. فوالا جيسبيغ هانتوما بان كلشي يكون واضح بانكم فهمتيو مزيان. Donc merci de votre aimable attention. J'espère que vous avez bien compris. ونتمنى منكم بحال ديما ترحموا لنا وعلى والدينا وعلى كل مساتكم. وشكرا للتلاميذ اللي بقاو اوفياء معنا رغم هاد الظروف اللي تمروا بها، تنشكرهم مرة ثانية. اذا فوالا لا ريبونس هو جو مونطرين. بالنسبة لا ريبونس ديال كومبرون راه جاوبت عليه في ليفر. فوالا السؤال الثاني راه هو فاسون فارس افونسي سينما سيغل l'ascenseur attention descente conscience préparation compétition. بالنسبة للسؤال الرابع ها هو فوالا descendre, décembre, dessin, récit, reçu, ressources, recette, concert, conscient. Conscient avec C-O-N-S-C-I-E-N-T. Passage, patient, perçage, natation. Donc, merci une autre fois de votre participation et de votre aimable attention, et j'espère que vous avez bien compris. À la prochaine fois, Inch'Allah. Salam alaikum.